السلام عليكم. اليوم حبينا نعرفكم بمشروع تاع Société Générale، نشوفوا مستوى الاشغال. ونلاحظ انه في البناية تاع مشروع Société Générale بدات وضع الغلاف الخارجي. هنا نشوف البناية تاع Société Générale.